تقدم كلامنا في المحاضرات السابقة عن أهمية النيل من الرموز والشخصيات التي يترمز ويتشخص بها الباطل، حتى وإن كانت هذه الرموز أو الشخصيات مقدسة لدى بعض الطوائف المنحرفة. وأكدنا أن احترام هذه الشخصيات لمجرد مراعاة تلك الطوائف هو مما لا أصل له في شريعتنا. كما أكدنا أيضا أن أئمة الشريعة صلوات الله عليهم نالوا علانية من تلك الرموز والشخصيات، وكذلك فعل أيضا أصحابهم الأبرار على مرأى من الأئمة ومسمع، دون نكير منهم، بل على العكس حصلوا إثر ذلك على أعظم الثناء من الأئمة صلوات الله عليهم. يأتي كلامنا هذا في سياق الحث على أن يتحرر الإنسان الشيعي من الوهم الذي أوقعه فيه بعض غير ذوي الفطنة وبعض المنحرفين البتريين ومن أشبه هؤلاء، الذين أوهموا هذا الإنسان الشيعي بأن شريعتنا أمرتنا بالكف والإمساك عن النيل من أئمة الباطل وأركان الانحراف مراعاة لمشاعر الآخرين. هذا وهم كبير قطع به هؤلاء طريق إسقاط هذه الرموز والشخصيات، وتسببوا بإبقاء هذه الشخصيات والرموز، تسببوا بإبقائها محترمة الجانب، الأمر الذي أدى في واقع الحال إلى استبقاء الضلالات والانحرافات التي جاءت بها هذه الشخصيات إلى اليوم. وكانت هذه من هؤلاء أعظم جريمة. كيف لا وأنت تشارك بسكوتك عن هؤلاء في بقاء الباطل؟ من هنا فأنت ترتكب أعظم جريمة، لأنه لا جريمة أعظم من بقاء الباطل أو استبقائه. لقد ضربنا سابقا أمثلة لما كان يصنعه رجالات التشيع الأبرار حين نالوا من أعظم الشخصيات المقدسة والمحترمة لدى طائفة أهل الخلاف. وكان ذلك في عصور تفشى فيها الظلم والجور على شيعة أهل البيت صلوات الله عليهم. ذكرنا السيد الحميري وذكرنا دعبل الخزاعي، وذكرنا كيف هجيا أبا بكر وعمر وعثمان وأهل السقيفة في محضر الأئمة صلوات الله عليهم، ولم يقل لهم الأئمة إلا كلمة أحسنت، نطق روح القدس على لسانك، ونحو ذلك من عبارات المديح والثناء. إن الشعر والشعراء كان آنذاك سلاحا إعلاميا قويا، ومن الواضح أن الأئمة صلوات الله عليهم كانوا يستطيبون لشعرائهم أن يهجوا أعداءهم ومخالفيهم.
بل كان الأئمة يحثون على ذلك ويحضون أصحابهم على أن ينالوا من تلك الشخصيات المنافقة، وكان ذلك يشكل استفزازا واضحا لهذه الشخصيات وأشياعها، لكنه بالنتيجة استفزاز محمود، لأن الشخصية المنافقة أو الشخصية الإجرامية أو المضلة لا بد أن تواجه، لا بد أن تحارب، ولا تترك محترمة. ومن أساليب المواجهة مع هذه الشخصيات استفزازها باللسان الحاد، هذا يربكها، يجعلها مضطربة. ومن جانب آخر حصول هذه المواجهة أمام الناس وتنامي أخبار هذه المواجهة إلى الناس يجعل الناس تفهم أن هذه الشخصيات على باطل، فلا ينخدع بها أحد ولا يغتر بها أحد.